إيران التي كانت تشاطر الروم في حكم العالم المتمدن كانت تتسكع في جهالة وجهل وفي وثنية وعبادة الأصنام والأوثان. لم يكن عندهم ديانة تذكر كرسالة موجهة للبشرية، لأن الأخلاق كانت منحطة في هذه الدولة من ناحية اجتماعية وخلقية. إذا رأيت إيران لوجدت في القرن الخامس وفي القرن السادس وقبل ذلك أيضا كان هناك أمور خلقية تستك منها المسامع ويتندى لها الجبين حياء. كان النكاح بالمحرمات جائزا، الملوك كانوا ينكحون بالأخوات والبنات، الملوك، فكيف بعامة الناس؟ فإن المؤرخين يكتبون أن عادة زواج الإيرانيين بالمحرمات مألوفة معلومة. هذه هي الحالة من الجانب الخلقي والاجتماعي. وتصوروا كيف يكون الإنسان إذا كان هو يتزوج وينكح بابنته وينكح بأخته، كيف تكون الحالة والوضع الاجتماعي في هذه الدولة. حتى ظهر ماني الرجل المصلح في تاريخ إيران. ماني هو الذي يظهر في القرن الثالث المسيحي، وهو حاول تغيير هذه الأدواء الخلقية برد فعل عنيف على الحياة الشهوانية الشديدة بالحياة العزوفية الانعزالية المفرطة. إذا كان هناك إفراط من قبل الإيرانيين في الاجتماع وفي الأعمال الخلقية وفي الحياة الاجتماعية، فقد ظهرت دعوة ماني كردة فعل عليها مفرطة، لأنها حرمت على كل الناس الزواج مطلقا. وإنهم رأوا أن معالجة هذه الأدواء الخلقية تمكن بتحريم النكاح مطلقا وبقطع الشهوة الطبيعية في الإنسان. فهذه المعالجة كانت معالجة خاطئة، وهذه المحاولة كانت محاولة فاشلة. فبعد هذه المحاولة لدعوة ماني ظهرت محاولة ثانية أو ردة فعل ثانية، وهي دعوة مزدك. مزدك جاء بعد ماني. أولا كانت هناك في إيران الأدواء الخلقية والاجتماع المنحل، فلإصلاحه بدواء خاطئ فاشل ظهر ماني، ولردة فعل على دعوة ماني ظهرت دعوة مزدك لإباحة كل الأعمال الشهوانية الممكنة من الإنسان. فإن دعوة مزدك كانت دعوة تبيح لكل الناس الحياة الإباحية والماجنة الكريهة البغيضة، فإنها جعلت أن الإنسان مشترك في النار في المال وفي النساء. كل الناس يشتركون في كل النساء وفي كل الأموال، يعني كل الأموال وكل النساء حلال لكل الناس، يأخذون ما يشاءون ولهم حق فيما يقبضون عليه، مثل اشتراك الناس في الماء والنار والكلى. هكذا كانت فكرته، الفكرة السيئة الكريهة البغيضة البعيدة عن كل الأخلاق ومعايير القيم الإنسانية. لكن هذه الدعوة حظيت بالقبول
عند الملوك وعند المترفين وعند الأغنياء، لأنهم وجدوا بذلك إشباع غريزتهم بطريقة شهوانية ممكنة. فبعد هذه الدعوة وانتشار هذه الدعوة صارت الأحوال في إيران أن الرجل لا يعرف ولده ولا المولود لا يعرف أباه. فهذا الطوفان والتيار الشهواني الجنسي الشديد لما وصل إلى كل الدولة فإنها في الحقيقة دمر المعايير الخلقية والاجتماعية في كل دولة إيران. ومن جانب آخر، من جانب نظري أو من جانب سياسي ترى، أو من جانب ديني أيضا ترى تقديس الأكاسرة، الحكام والملوك الذين يسمون أكاسرة، كسرى جمعه أكاسرة، كان لهم مكانة مثل مكانة الآلهة، يقدسون كما تقدس الآلهة، يعبدون كما تعبد الآلهة. ثم هذه الدولة، دولة إيران، أكاسرتها وحكامها يتوارثون بالملك. الملك إذا كان الوالد فالولد يكون ملكا بعده. النظام الحكمي كان نظام عائلي ونظام ملكي إرثي، الولد يرث من أبيه الملك والحكومة. ثم من جانب آخر ترى أن الديانة في الحقيقة كانت ما قالته الأكاسرة، إذا قال الأكاسرة قولا فهذا دينهم، إذا أمروا بأمر فهذا مذهبهم، إذا أتوا بشرع فهذه ديانة، فهذه شريعتهم ومنهجهم ومنهاجهم. فلا يجوز مخالفة الأكاسرة في أي حال من الأحوال، ولهم حق، للأكاسرة حق على كل الشعب، يأخذون ممن يشاءون ما يشاءون ولهم حق في ذلك. فترى أن الشعب كله عبيدا لهؤلاء الملوك، عبيدا أذلاء لا خيار لهم ولا حق لهم، وإنهم ما أوتوا من الملوك فهذا في الحقيقة لهم تحفة وهدية وإحسان ومنة من الملوك والأكاسرة. هذه هي الحالة الدينية والاجتماعية. وكذلك من جانب اجتماعي ترى التفاوت الشديد بين الطبقات، هناك طبقة الملوك، ثم طبقة الوزراء، ثم طبقة المترفين والأغنياء الذين يكونون مع الملوك وخدم الملوك، ثم بعد ذلك يكون عامة الشعب، عامة الشعب المضطهدة، عامة الشعب المنكوبة التعسة البائسة الشقية التي كانت تتجرع مرارة القساوة الاجتماعية الشديدة من الحكام. فإن المجتمع الإيراني كان مقسما في طبقات باعتبار الحرف والنسب، إذا كان أحد من نسب الملوك فله درجة، إذا كان أحد من نسب الوزراء فله درجة، إذا كان أحد من الفلاحين فلهم درجة، وبعضهم يكونون من أصحاب الحرف العالية والأصحاب الحرف الدنية. فباعتبار ذلك كان هناك تقسيم بين الطبقات، وهذا التفاوت بين الطبقات كان سبب شقاء طبقات وسعادة طبقات. الامتحان للإنسانية كان نتيجة هذا التفاوت بين الطبقات، حتى بعض أصحاب الطبقة يعدون مثل الكلاب، يعدون مثل الحشرات، حشرات الأرض، لا قيمة لهم ولا مكانة لهم إلا الخدمة والإنتاج والزرع وإعطاء المال والحبوب للآخرين وملء البطون والموت على هذه الحالة. هذه كانت الصورة الاجتماعية لدولة إيران. ثم من جانب آخر ترى أن هناك تقديس القومية. إيران دولة فارسية أفضل من كل الدنيا،
الأكاسرة هم أفضل من كل العالم، بل هم آلهة. فتمجيد القومية الفارسية أيضا كان كما يكون لكل الدولة، كما كانت للدولة الرومية أيضا تمجيد القومية، لكن في إيران ترى هذه القومية أشد وأدق وأوسع بالنسبة للدولة الرومية. ومن ناحية الدين كانت ديانتهم عبادة النار. أولا كانت هذه الديانة لتقسيم الخير والشر والنفع والضرر في النور والظلام، ثم بعد ذلك جعلوا رمز النور النار، وبدأوا يعبدون النار مباشرة. النار صارت معبودة بعد أن كانت هي رمزا للنور فقط، وكان النور معبودا، أو إله النور غير مرئي هو كان معبودا. لكن بعد تغير الأحوال والوثنية في مجيء الوثنية في القوم بدأوا يعبدون النار مباشرة، فكانت النار معبودة عينا، وصارت للنيران هياكل ومعابد فتعبد النار. فلم تبقى بعد ذلك عندهم الديانة الزرادشتية أو الديانة التي كانت لإصلاح المجتمع الإيراني بتأليه النور والخير وإنكار على الشر. ثم بعد هذه الحالة لتعرف أن إيران بوضعها الخلقي والاجتماعي وبحالتها الدينية وبوضعها السياسي لم تستطع أن تؤدي رسالة إسعاد البشرية، فأصبح المجوس لا فرق بينهم وبين اللادينيين والإباحيين في الأخلاق والأعمال، في السياسة والاقتصاد وفي الديانة وفي كل الأمور. ثم نتكلم عن الصين بعد الدول الكبرى المتمدنة الراقية من روم وإيران. نتكلم عن الصين، فإن الصين كانت فيها ثلاث ديانات: ديانة لاوتسو، وديانة كونفوشيوس، وديانة البوذية. ديانة لاوتسو كانت ديانة نظرية لا عملية، وديانة كونفوشيوس ديانة عملية لا نظرية. ديانة نظرية يعني بها أن أصحاب هذه الديانة يتخلفون عن النظام الاجتماعي الإنساني والنظام السياسي والاقتصادي، لا دخل لهم في الحياة السياسية والاجتماعية، فإنها كانت لعبادة الناس بمعبوداتهم والتخلي عن الدنيا والعزوف عن الدنيا والانعزال عن الحياة الاجتماعية. فالديانة لاوتسو كانت ديانة مثل الرهبانية، مثل المسيحية الرهبانية التي كانت لا دخل لها في السياسة ولا علاقة لها بالحياة الاجتماعية وبالإصلاح الاجتماعي من ناحية النظام الكامل للحياة، لم يكن في ديانة لاوتسو. أما ديانة كونفوشيوس فإنها كانت ديانة تتعلق بالنظام الاقتصادي والاجتماعي، لكن لا روح فيها ولا عبادة فيها ولا مكانة للروحانية والإشراقات الربانية فيها، الإصلاح الباطني فيها. فإن هناك كان معايير اجتماعية ونظام حيوي اقتصادي سياسي وأحكام للمعاملات المالية وللتجارة وللصناعة في ديانة كونفوشيوس، لكن عبادات روحانيات لم تكن في هذه الديانة. أما البوذية فلها قصة عجيبة، الديانة التي قامت للإنكار على الوثنية، الديانة التي جاءت للتوحيد، التي جاءت للإصلاح الاجتماعي،
التي جاءت للإنكار على الصور والرسوم والتماثيل للأصنام والآلهة والمعبودات، فإنها انطمست انطماسا تاما واندمجت اندماجا كاملا، وإنها ابتلعتها البرهمية الثائرة. البرهمية التي كانت فيها عبادة الأصنام والأوثان فإنها ابتلعتها وهضمتها وأكلتها، فلم تبقى للديانة المسيحية أثارة من الأصالة لهذه الديانة من التوحيد ومن الناحية الخلقية والاجتماعية، فإنها تحولت إلى الديانة الوثنية الجامدة مثل الديانات الوثنية الأخرى البرهمية. وكذلك وقعت نفس القصة نفس الواقعة مع الديانة الجينية، الديانة الجينية التي أيضا قامت للإنكار على المعبودات والأصنام بالصور، فإنها أيضا اندمجت واندرست في الديانة البرهمية وأكلتها البرهمية حتى صارت وثنية محضة. فالبوذية كانت في الصين وكانت في الهند أيضا، لكنها صارت ديانة وثنية كاملة. فتعليم بوذا الذي كان تعليم الإصلاح، تعليم التوحيد، تعليم الخلق وتعليم الإصلاح الاجتماعي، لم يبق منه إلا عبادة رمز بوذا. فأكبر تمثال صنع لبوذا، الرجل الذي جاء للإنكار على عبادة الأصنام، هو الذي صار له أكبر صنم وأكبر وثن. فلم تكن عند الصينيين رسالة إنسانية، رسالة اجتماعية أو رسالة دينية يمكن أن تؤديها إلى الإنسانية كلها. ثم يأتي المصنف إلى الكلام عن الأمم الآسيوية في آسيا الوسطى. في آسيا الوسطى كانت هناك مغول والترك واليابانيون، فالدولة التي يعني تكون في جارة الصين من اليابان ومن تركستان، روسيا، الدولة الروسية التي هي يعني مبعثرة في عدة دول، فإنها لم تكن في هذه الدول من الأمة المغولية والتركية واليابانية إلا أن ترى فيها الهمجية، الوحشية، البداوة، الضراوة، لا مدنية ولا نظام اجتماعي ولا نظام حكمي أو سياسي، فإنهم كانوا في عصر الطفولة العقلية من الناحية العلمية، وفي عصر البداوة من الناحية الاجتماعية، وفي حالة القساوة والضراوة من الناحية السلوكية. والآن نتكلم عن الهند ونختم بها إن شاء الله. الهند هي دولة كبيرة جدا، والأحوال من ناحية دينية ومن ناحية اجتماعية وخلقية في الهند كانت يعني ضعيفة وسيئة جدا، خاصة في القرن الذي يبعث فيه النبي صلى الله عليه وسلم. القرن السادس يعد ويحسب أحط أدوار التاريخ في الهند من الناحية الدينية والاجتماعية والخلقية. وإذا كنا نتكلم عن الديانة في الهند أو ديانة الهند، فعلينا أن نتكلم عن 3 نقاط كما تكلم المصنف. إذا كنا نتكلم عن الهند بالجملة فيمكن حصر الموضوع للكلام عن الهند في 3 نقاط. النقطة الأولى كثرة المعبودات والآلهة كثرة فاحشة. النقطة الثانية الشهوة الجنسية الجامحة.
النقطة الثالثة التفاوت الطبقي المجحف والامتياز الاجتماعي الجائر. ففي الحقيقة هذه النقاط الثلاث تمثل الجوانب الثلاثة من الكلام عن الهند، وهي الديانة والاجتماع والخلق. فمن ناحية الديانة ترى الوثنية المتوغلة في الجاهلية الشديدة التي لا يمكن أن يقبلها عقل الإنسان الساذج، فترى أن عدد الأصنام والأوثان فوق التصور، فوق الخيال، فوق العد والحصر. في آخر العهد الويدا إذا كانت الآلهة بعدد 33، فإنها وصلت في القرن السادس المسيحي إلى 30 و300 مليون إله. تصور هذا العدد، فوق الخيال، فوق العد والحصر. ففي الحقيقة الديانة الهندية هي الديانة البرهمية التي تسمى أيضا، فإنها كانت في الحقيقة عبادة كل نافع ولو كان نفعه قليلا، وعبادة كل ضار ولو كان ضرره يسيرا. إذا كان الشيء ينفع قليلا ما فهو معبود، وإذا كان الشيء يضر شيئا ما فهو معبود. فلذلك ترى من الحيوانات وترى من الأشجار ومن الجمادات والنباتات والأصنام والأوثان والأحجار، كل شيء يصير معبودا فيبلغ العدد فوق العد والحصر. ولكن من جانب آخر إذا رأيت الجانب الاجتماعي أو الخلقي لرأيت العجب العجاب، وهو أيضا يرتبط بالجانب الديني أيضا. فإن الديانة كانت مزيجة الأخلاق الدنية السيئة، فترى عبادة الأوثان العريان حتى تعبد آلات التناسل، كما تعبد أدوات الحرب كذلك تعبد آلات التناسل، وتعبد العورات للناس. وكم من المعبودات والأصنام عندهم عارية عن الملابس، حتى يعبد مهاديو، يعبد عورته. فآلات التناسل أيضا تعبد، والحيوانات أيضا تعبد. وكذلك ترى الأدواء الخلقية والشهوة الجنسية الجامحة شديدة متوغلة في الهند. فحتى ترى العجب العجاب المواد الجنسية والمهيجات الشهوية كانت من الديانة، وكانت من المواد الدينية، تعلم، تنقل، تعبد، تدرس، تقلد وتحاكى. فالكتب الهندية تنقل عن اختلاط الجنسين في محافلهم وفي أعيادهم، والأعمال التي تأتي أمامنا وتتقدم وتحدث في هذه الأعياد وفي هذه الاجتماعات باختلاط الجنسين، يعني ما تستك منه المسامع ويتندى له الجبين حياء. الإنسان لا يناسب له أن يذكر هذه الأحوال أو هذه الأمور الاجتماعية التي تقع في الأمم الهندية في المحافل، حتى تعبد آلة التناسل. وكذلك أصبحت المعابد لهم، وأصبحت الكهنة والمعابد للكهنة في الحقيقة أصبحت يعني مواخير، حوانيت الخمور، وتقول بيوت الدعارة والمجون والفساد والانحطاط الخلقي. كان هناك
يعني الزنا فاشن جدا، لأنه إذا حرم النكاح وكان التعري والتجرد عن الملابس هو الحالة الدينية واختلاط الجنسين في غرفة مصغرة، فماذا تتخيل وماذا تتصور من طبيعة الإنسان أن تفعل أيها الرجل؟ فهناك اختلاط بين السادة والسيدات، بين الرهبان والراهبات، بين العابدات والعباد، يعني ما يفوق فوق الذكر من الحالة الأخلاق الدنية، فأسفت الأخلاق للجنسين إسفافا كبيرا. ومن جانب اجتماعي ترى الطبقات المتناحرة المتخالفة المتصارعة، فالنظام الطبقي والتفاوت الطبقي كان أشد من النظام الطبقي في إيران. لقد تكلمنا عن النظام الطبقي في إيران، فكان في الهند أشد من ذلك ب100 مرة. فإن القوم والأمة كانت منقسمة في أربع فرق أو في 4 طبقات كبرى كما أنتم تعلمون جيدا: البراهمة والشتري وويش وشودر. الطبقة الأعلى التي ولدت من رأس الإله طبقة الكهنة ورجال الدين، ثم طبقة ولدت من صدر أو من بطن الإله الشتري رجال الحرب، ومن ولدوا من البطن الثالث هم من ولدوا من البطن رجال الزراعة والتجارة، ثم الآخرون رجال الخدمة وهم شودر الذين ولدوا من أرجل الإله. فالأول الذي ولد من فم، والثاني الذي ولد من السواعد، والثالث الذي ولد من الأفخاذ، والرابع الذي ولد من الأرجل. هذا هو التقسيم بين الطبقات في المجتمع الهندي. فإن في الحقيقة كانت الطبقة الأعلى التي لا تمثل إلا أقلية قليلة من الشعب الهندي، فإنها كانت رجال الدين ورجال الحكومة ورجال السيادة الكهنة، إنهم كانوا أصحاب الآلهة، وإنهم في الحقيقة كأنهم آلهة إذا صح التعبير، غير أنهم كانوا صفة الآلهة، لكنهم في الحقيقة آلهة للطبقات المتخلفة، للطبقات المنبوذة. فكل الطبقات الثلاث كانت في خدمة هذه الطبقة، غير أن الطبقة الثانية بدرجة يمكن أن يقال بأنها درجة تستحق بمكانة إنسانية بقدر ما، لكن الطبقة الرابعة التي هي الأغلبية الساحقة للشعب الهندي فإنها لم تكن إلا خدما ولم تكن إلا عبيدا أذلاء للطبقات العالية، حتى لا يسمح لهم أي عمل من أعمال الدين ومن أعمال العبادة بأنفسهم. فلم يكونوا يحظون بالمكانة الإنسانية، لا بالمكانة الشريفة العالية السيادية أو اجتماعية، بل بالمكانة الإنسانية السطحية الساذجة لم يحظى هذه الطبقة بها. فإن هذه الطبقة تكون مثل الحيوانات الذليلة ومثل حشرات الأرض، تركل وتدمر وتفعل بها ما يشاؤه الطبقة العالية. فإنهم يخدمون وإنهم ينظفون البيوت وليس لهم سوى ذلك من العبادة، فأصبحت هذه الأعمال الدنيئة من العبادات. فإذا كان أحد من الطبقة الوضيعة لو كان هو يتكلم أو ينطق يلفظ بكلام الويد أو بآيات ويد فإنه يقطع فمه، يقطع لسانه. وإذا كان يجلس بمساواة البرهمي أو مع أصحاب رجال الدين
مع أصحاب الطبقة العالية رجال الدين، فإنه تكوى مقاعده. وإذا كان هو يسمع من آيات فيدا فإنه يلقى في آذانه الحديد المذاب حتى يفقد قوة السماع. فكم من المظالم والبشائع الخلقية والبشائع الإنسانية وقعت مع هذه الطبقات. وكانت المرأة أيضا في مكانة ذليلة مهينة جدا في الهند، أو أنا أقول بتعبير إن المرأة كانت هي في الحقيقة من الدرجة الإنسانية الثانية. الإنسان الأول أو الإنسان الحقيقي هو رجل، أما المرأة فإنها لم تكن إنسانا حقا، بل إنها ولدت لخدمة الرجل. ولذلك ترى أنها كانت خادمة قبل الزواج، وبعد الزواج أيضا تبقى خادمة، وبعد موت زوجها أيضا تبقى خادمة للأحمام. فإن بعد الموت كانت تجري الستي كما سمعتم، بأن المرأة أيضا تحرق نفسها مع زوجها، وذلك كان نتيجة تعاسة وشقاوة حياتها بعد موت زوجها. فرأيت من الجانب الديني الوثنية البغيضة، ومن الجانب الاجتماعي أو الخلقي، ومن الجانب الاجتماعي التفاوت الطبقي الشديد، ومن الجانب الأخلاقي الشهوة الجامحة والجنسية البغيضة. هذه هي الحالة لهذه الدول الكبرى من الشرق وآسيا وأوروبا، التي كانت فيها ديانة سماوية والتي لم تكن فيها ديانة سماوية بل كانت وثنية. فهذه خلاصة هذا الفصل الأول، إلا أنه بقي الكلام عن العرب وعن أحوال وخصائص العرب.